أهلا بكم. بدءا من اليوم أصبحت أولى النشرات الخاصة للمديرية العامة للأرصاد الجوية التي تنذر بموجة حر قد تصل مقاييسها إلى 41 درجة أصبحت سارية المفعول. تفاصيل أوفى في نهاية النشرة. غير أن أثناء الليل الاعتدال في الحرارة هو ما يسود الأجواء مع سماء صافية بكل الأرجاء باستثناء السواحل الشمالية والوسطى وشمال الأقاليم الجنوبية حيث ستتمركز كتل ضبابية علاوة على الرياح القوية التي ستهب على منطقة طنجة. في الصباح ستلاحظون الغيوم تغطي الواجهة المتوسطية والريف والضباب متمركز بالسواحل الشمالية والوسطى وبالشمال الغربي للأقاليم الصحراوية فضلا عن الرياح التي ستتواصل بمنطقة طنجة. خلال النصف الثاني ليوم غد سترتفع الحرارة بجنوب البلاد بالسهول غرب الأطلس وبداخل سوس، كما ستستمر الرياح بالهبوب على منطقة طنجة وقد تطال المناطق الجنوبية والهضاب العليا الشرقية. درجات الحرارة ستتراوح غدا صباحا ما بين 10 درجات بوجدة وإفران و21 درجة براشدية والسمارة. ستسجل 14 درجة بكل من مكناس وفاس، 15 درجة بطنجة، 11 بالعاصمة الرباط، 16 درجة بالسويرة، 17 بأكادير كذلك بمدينة الداخلة. والمحرار بعد زوال يوم غد سيشير إلى 20 درجة بتطوان، 26 درجة بطنجة كذلك بالعاصمة الرباط، 35 درجة بآسفي، 23 درجة بالسويرة، 38 بأكادير و39 درجة كأعلى المقاييس بمدينة سمارة. مشاهدينا، إليكم الآن مواقيت شروق وغروب الشمس ليوم غد. هنا بالبيضاء ستأتي عند الساعة 6:23 و47 على التوالي. طلوع القمر عند 10:40 والأفول في 1:03. المديرية العامة للأرصاد الجوية أصدرت أولى نشراتها المتعلقة بموجات الحر لعام 2023. نشرة إنذارية من المستوى البرتقالي تتوقع من خلالها المديرية موجة حر من الثلاثاء إلى الخميس مقاييسها